يا ناس يا ناس، اتمتعوا بالوالدين. يا ناس أراهم تاج الراس، اتمتعوا بالوالدين. أراهم فما ناس يتامى محرومين. الوالدين أمانة في الدنيا معانا ولا في الجبانة راقدين. الوالدين راهم دين، شكاو بكاو عاناو، تبسموا هما مجروحين، وكلوا شربوا قراو صرفوا وهما مرهونين. جابوك ولدوك ضموك حضنوك عانوك وهما موجوعين، هزوك اعطوك علموك وروك فدوك خطوك دفوك وهما مضامين. عمرهم ما شكاو كتموا محكاو، يحبونا مرتاحين، على فجاري سراو فرحونا ومزهاو، الدمعة خباو سكنونا ممو العين. ما يعرف قيمتهم كان اللي فقدهم عنده سنين وسنين، اللي فقدهم فقد الزينة خطواته في الدنيا رزينة. الوالدين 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 كنز ثمين، اللي رضيهم تحل في وجهه باب لا بابين، واللي عصاهم يحليل ومسكين. فما ظنوة تعيشهم في الدنيا مدنكسين، وفما ظنوة ترفع راس الوالدين، فما ظنوة تفرحهم فرحتهم كراهم فرحانين، وفما ظنوة بوالديه مستعارين، فما ظنوة رعاهم رضاهم وهما حيين، وفما ظنوة باعوهم على خاطر للات العين، وثم ظنوة جابولهم الرحمة ميتين، وثم ظنوة بالحياة طيشوهم في دار المسنين. تحية تونس.